دابا الشيبة البنات كاين جوج الانواع، كاين الشيب العنيد وكاين الشيب العادي. هذاك الشيب العنيد هو اللي راك انت تتصبغيه وما كتعرفيش اش من صباغه كتليق ليه، وما كتعرفيش الطريقة ديال الصباغه اللي خاصك ديريها باش تغلبي عليه، باش يتدرق لك الشيب. فغادي نعطيك ثاني واحد النصيحة اخرى. كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، كاع الصبيغ اللي فيهم 6 0 7 0 هادوك تيكونوا خاصين ديال الشيب. ولا لقيتي كان عندك شيب عنيد، الا لقيتي النمرة فيها 7 00 فهذيك هي اللي كتكون ديال داك الشيب العنيد. ولكن كيفاش غادا تخلطي هذيك الصباغه وكيفاش غادي ديري لهاد الطريقة؟ الا كنتي غادي تخلطي صباغه جايبه صباغه وجايبه l'oxydant، فالشيب كيتماشى مع l'oxydant نمره 20، ديروها في بالكم، الشيب نمره 20 l'oxydant. والصباغه اللي بغيتي ديري الا عندك الشيب عادي كديري قد الصباغه قد l'oxydant نفس العبار. كان عندك الشيب شوية ما كتشدش فيه الصباغه، غديري الصباغه وغتنقصي شوية من l'oxydant، يعني غديري قد قد، ولكن داك l'oxydant غادي تحيدي منه واحد شوية باش تجي الصباغه غالبه على l'oxydant، وغتخليه ما بين 45 حتى الساعة ديال الوقت. ماشي اختي عندك الشيب داك العنيد وصعيب وتخلي الصباغه غير نص ساعة وتقولي ما شداتش فيا، لا، خاصك تخليها ما بين 45 حتى ل 60 دقيقه، يعني ساعة البنات.